السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. المهم البنات، في هذا la vidéo غادي نبدا لكم بهذا الموديل، موديل ديال جنى، تبارك الله ما شاء الله، كيجي زوين وفيه اللوينات. قبل البنات ما نوريكم الالوان، قبل ما نوريكم الالوان ديال الموديلات وداكشي اللي باقي، بغيت نقول لكم بلي راه دايرين عرض، الا خديتي وحده الثانية كتنقص لك فيها 30%. مثلا خديتي هذه ب 250 درهم وخديتي كسوه اخرى ب 300 درهم، هذه ديال 250 درهم كتنقص لك فيها 30% اللي هي 75 درهم. donc البنات profitez من هذا العرض. donc بالنسبة لجانا، هادو اللي باقين فيها، هاد اللوينات اللي باقين، كاين هاد اللون، كاين هاد اللوين هذا نتوما، وكاين الزرق، وكاين ال rouge brique. هادو هما اللوينات اللي راهم كاينين. جانا غتبقى لكم جوج، الا خديتو منهم جوج ب 425 درهم. donc جوج ب 425 درهم، وحده بقات ب 250 درهم والثانية خلصتوها ب 175 درهم. وهادو هما الالوان اللي بقاو. شوفوا تبارك ما شاء الله كيفاش كتجي. وبالنسبة للثوب، راه الثوب ديال القطيفه، جوده ممتازه، والثمن كما قلت لكم 250 درهم. الا خديتي جوج كيبقاو لك ب 425 درهم. بالنسبة للبنات، هاد الفستان اللي لابسه فهو فستان ديال دعاء. شوفوا تبارك الله ما شاء الله كيفاش كيجي، ولكن للاسف الشديد بقاو فيها اربعة ديال البياسات بالضبط بالحساب و la taille double XL. donc هادشي اللي باقي فيها. غادي نوريكم اللوينات اللي راهم كاينين، غير للاسف باقي فيها غير double XL، ما بقاوش فيها les tailles. المهم هانتوما باقي هاد اللوين هذا، ولقيت لكم بياسه كنت قلت لكم في الاول ديال الفيديو ما كاينش، بقات غير double XL. المهم كاينه هاد ال bleu marine double XL، وهذه هاد ال marron باقي فيها بياسه وحده في ال SM وبياسه في double XL. donc بياسه وحده في ال SM وبياسه وحده في double XL، صافي. حيت انا ما كنتش عارفه باقا هاد البياسه في ال S، يلا عطاتها ليا دعاء، donc باقا فيها بياسه في ال S. كاين le noir في double XL. donc bleu marine بياسه في double XL، noir بياسه في double XL، وال marron باقا بياسه في ال SM وبياسه في double XL. هادشي اللي باقي، والثمن 300 درهم. وإلا خديتي جوج كذلك كتنقص لك 30% في الثانيه، يعني 30% ديال 300 غتنقص لكم في الثانية 30%، يعني بجوجهم 300 300، غتنقصوا 30% من 300 درهم هي 90 درهم. donc جوج غيتقاموا عليكم ب 500 510 دراهم، 510 درهم زائد 20 درهم ديال التوصيل هي 530 درهم باش غيتقاموا عليكم جوج الا خديتو جوج. donc تقدروا تاخذوا جوج، هاد جوج لوينات. المهم هادشي اللي بقى راه وريتو لكم، و 30% راه كتنقص لكم من بياسه، اولا تقدروا تاخذوا هذه وتاخذوها مع بياسه اخرى وغادي تنقص لكم 30%، يعني جوج قطع الثانية الارخص كتنقص منها 30%. donc البنات، دابا غادي ندوزو الفستان ديال افنان اللي تبارك الله ما شاء الله معشوق الفتيات. للاسف الشديد انه باقي فيه غير la taille SM، وغنوريكم اللوينات اللي بقاو في la taille SM، وتا هو راه فيه la remise ديال 30%، يعني الا خديتو جوج الثانية كتنقص لكم فيهم 30%، بحال وحده ب 210 درهم، وحده ب 210 درهم والثانية غتبقى لكم ب 150 درهم. donc البنات profitez، همزه همزه ديال بصح. غادي نوريكم دابا هو فستان ديال افنان. شوفوا تبارك الله ما شاء الله كيفاش كيجي. دابا قولوا لي واش هذا فستان زعما نبيعوه ب 210 دراهم وعاد la remise؟ الا خديتي جوج كيتخاموا عليك تقريبا ب 360 درهم. donc البنات راه الثمن واعر بزاف، وباقي فيه كما قلت لكم غير ال SM. للاسف انه بقى فيه غير ال SM، حيت بنات بزاف طلبونا على les tailles، mais للاسف ما بقاش. هذا تبارك الله ما شاء الله ثالث arrivage كنديرو فيه، واللهم بارك، كنحطوه كيسالي حيت déjà اصلا فيه ثمن. وكاين هاد اللوين حتى هو تبارك الله ما شاء الله كيجي رائع. نتوما ال gris، كاين gris foncé و gris clair، وكاينين هاد جوج لوينات حتى هما. هادو كاملين باقيين في ال SM، هادشي اللي باقي فيه. المهم اللي بغات شي لون مثلا ما لقاتوش في ال site، حيت هادو اللي كنصور لكم دابا اللي معلقين في المحل، يعني اللي ما لقات شي حاجة في ال site تواصل مع لكم الفوق، تواصل معنا في الواتساب، ديك الساعة غادي نشوفوا لها la couleur اللي بغات، زعما الا كانت باقا مازال في المحل راه غتعطيها لكم البنت. donc حاولوا تواصلوا معنا في الواتساب، حنا ديما على تواصل معكم، يعني كنجاوبوا لا في انستغرام لا في الواتساب. donc غير صيفطوا le message ديالكم، اي حاجة بغيتوها مرحبا بكم.